كي دايرين لاباس عليكم؟ عاد ساليت الحصة، الحصة ديال اليوم البنات هي حصة الجري. اللي شكون اللي كنصح بها البنات؟ لأنهم تبعوا معايا الخطوات ديال المشي، درنا جوج أسبوعين ديال المشي. هذا الأسبوع راه كاينين عدة حصص، لكن أنا علاش كنقول لكم الأسابيع؟ باش أننا رحنا داخلين دابا في التحدي ديال الصيف. لهذا البنات كنبغي نقول لكم هذا الفيديو اعتمدوا عليه، نهار إيه ونهار لا، نهار إيه ونهار لا، حيت 10 دقائق كافيكم باش تحرقوا الدهون. غادي نقول لكم في اخر، غادي تلقاو في اخر الفيديو شحال حرقنا من دهون سعره حراريه، وشحال اننا نقدروا بهذا الريتم هذا البنات نقدروا ان اعتمدنا عليه الصيف، يعني هذا الشهر كله نهار ايه ونهار لا. كون على اكيد البنات انكم غادي تطيحوا البوا بطريقه عجيبه. البنات كذلك اللي كيعانيوا من ماء الكرش او الجسم السفلي، هذا البنات كيخدم لنا الجسم كله، وركز لكم على بعض الحركات اللي باش نستهدفوا البطن السفليه. لهذا البنات كنبغي نقول لكم بالنسبه للبنات اللي غيسولوني واش حنا اللي ضعفات نقدروا نديروه، تقدروا ديروه البنات، لكن تعتمدوا على الاوزان او على الاحبال المطاطيه ديال المقاومه باش انكم تخدموا الميسكل ديالكم شويه. وهذا بالنسبه للبنات، انا اعتمد كذلك على انني ندير الاوزان بالجسم ديالي، يعني بالجسم ديالي نخدم المقاومه. لهذا كنبغي نقول لكم اعتمدوا عليه، وبالصحة والراحة لكم. هذا الفيديو هذا غادي يعجبكم بزاف البنات. كنبغي نقول لكم ما نطولش عليكم، اللي بغات تلتحق بينا بالنسبة للبنات اللي عاد كيشوفوا أول مرة القناة، اللي بغات تلتحق بيا مع المجموعة الفيسبوك اللي كتكون من أكثر من 12000، حنا جايين دابا تبارك الله 13000 امرأة. كنبغي نقول لك ما عليك إلا أنك تواصلي معايا عبر الانستغرام أو عبر الفيسبوك ديالي اللي غادي نخلي لكم الروابط ديالهم لتحت. مرحبا بك معنا، لأنه صراحة حصص مباشرة فقط للنساء، وكذلك ثلاث أيام في الأسبوع ديال لي لايف البنات. كنبغي نقول لكم كنموت عليكم، وتحدي الصيف باش نحصلوا على نتيجة واعرة. يلا بيزويات البنات، نلقاكم فيديو جديد. 30 ثانية ديال الحركة. Thank you.
لي. Je le crois.
شوف معايا اوكم عيد برو تانا عيد هذا ما يلعب عليكم السيمانة كلها نهار ايه ونهار لا عشرة دقيق دغيا كدوز شوفوا غلوح ورجع خيبيا ورجع خيبيا اوكو خيبيا برافو خيبيا اوكو De todo. Todo, todo, todo. ¡Ale! ¡Oca! ¡Bravo! ¡Listo! ¡Ule, ya se jale, ya se me chale!